بسم الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه ان شاء الله تعالى اللي غادي نشوف فيها الدرس ديال لو روبير دون لو بلان ولا المعلم في المستوى السنه الثالثه اعدادي. دونك نبداو نعطيو لا ديفينيسيون ديال لو روبير اورتونورمي اللي هو المعلم متعامد منظم. اش كيعني معلم متعامد؟ يعني هاد لي دو زاكس هنا هادو غادي يكونوا بيربونديكولار، يعني كيتعامد، يعني معلم متعامد، يعني عندنا التعامد. منظم اي انه مقسم الى تدريجات متقايسه، يعني ان المسافه او اي تساوي المسافه او جي. دونك المسافه او اي تساوي المسافه او جي تساوي 1. دونك الرمز ديال لو روبير اورتونومي يعني كنرمزو ليه او اي جي، بحيث او هو لوريجين ديال لو روبير، يعني هو الاصل ديال المعلم. وهنا كنعطيو لي زابسيس، شاك بوين كنعطيوها لابسيس ديالها وكنبداو بزيرو. دونك او لابسيس ديالها هو زيرو، اي لابسيس ديالها هي 1، وكنبقاو نمشيو 2 3 4 انسي دو سويت. وهنا كنمشيو 1 2 3 انسي دو سويت. ولكن ردوا البال دوك على يسار النقطة او، هنا كناخدو لي نومبر نيجاتيف الاعداد السالبة، موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. وهنايا في اسفل كناخدو موان 1 موان 2 موان 3 et ainsi de suite. Donc هاد لاكس كنسميوه لاكس دي زابسيس اللي هو محور الافاصيل، لاكس دي زابسيس. وهاد لاكس هذا كنسميوه لاكس دي زوردوني، يعني محور الاراتب. دابا غادي نشوفوا لي كوردوني دان بوين دون ان روبير. مثلا نشوفوا، يعني غنشوفوا الاحداثيات ديال النقطه في هذا المعلم. يعني كل نقطه في هذا المعلم عندها احداثيات، عندها عندها لابسيس وعندها لوردوني، يعني عندها الافصول وعندها الارتو. نشوفوا مثلا لو بوين ا، لو بوين ا لي كوردوني ديالها يعني الاحداثيات ديالها دونك هو اكس ا، والارتو ديالها هو y ا. دونك كنرمزو لي كوردوني ديال لو بوين ا اكس ا كيعني الافصول اللي هو لابسيس، و y ا تعني الارتوب اللي هو لوردوني. نشوفوا مثال هنايا. دونك ا احداثيات ديال ا في هذا المعلم، دونك ا اذا اكس ا شحال تساوي؟ دونك 0 1 2، دونك هو 2. و y ا 1 2، دونك y ا هو 2، هو 2. نشوفوا مثلا لي كوردوني ديال بي. قلنا بان لي كوردوني ديال بي هو اكس بي، ونديرو هنايا y بي. دونك لو بوين بي شنو الاحداثيات ديالها؟ دونك لي كوردوني ديال بي دونك هو 4 اي 3. دونك تنبداو ب 4 اي 3. دونك هادو هما لي كوردوني دان بوين دون ان روبير اورتونومي. دونك نشوفوا دابا او. دونك لي كوردوني ديال او ديما تنبداو بلابسيس هو الاول، دونك غنديرو موان 2 موان 1. وردوا بال هنايا تيكون التعامد، كنديرو الاسقاط العمودي الا بغينا لي كوردوني، دونك كندير الاسقاط العمودي على هذا وعلى لاكس دي زابسيس وعلى لاكس دي زوردوني. دونك الا بغينا لي كوردوني ديال او، دونك غنبداو نديرو او، دونك نبداو موان 2 اي موان 1. نقدر ندير واحد الملاحظه هنايا، ديما تنبداو هنايا بلابسيس وهنا لوردوني يعني الافصول وهنا الارتو. نمشيو دابا اف لي كوردوني ديال اف غنبداو بلابسيس اللي هو موان 3 اي موان 2. دونك اف لابسيس ديالها هو موان 3 اي لوردوني هو موان 2. دونك هذا دابا شفنا لي كوردوني دان بوين. دابا نشوفوا لي كوردوني les coordonnées du milieu d'un segment, يعني منتصف قطع، يعني les coordonnées du milieu
d'un segment. D'un segment. نشوفوا مثلا le segment AB. Donc on a I est le milieu de segment AB. Donc I est le milieu du segment AB. Donc on a I هو le milieu du segment AB. يعني عندنا I هو منتصف القطعة AB. Donc دابا غادي نحددوا غادي نحددوا لي كوردوني ديال I. لي كوردوني ديال I. دونك كيفاش نحددوا لي كوردوني ديال I؟ دونك هذه القاعدة دونك غادي نعطيو لي كوردوني ديال I. دونك هنا I دونك هنا غادي يكون XI وهنا غادي يكون YI. يعني لابسيس ديال I هو XI ولوردوني ديال I هو Y. يعني الأوفسول هو XI والأرتوب هو YI. دابا غادي نمشيو نشوفوا القاعدة كيفاش نحسبوا لي كوردوني دو ميليو دان سيغمون. هذه هي القاعدة. إلا عندنا A لي كوردوني ديالها هي XA YA وعندنا B هي لي كوردوني ديالها هي XB YB. الوغ فإن I اللي هو لي كوردوني ديال لو ميليو اش كنديرو؟ كنجمعو XA plus XB sur 2. XA plus XB sur 2. هذا هو الأوفسول ولا لابسيس ديال لو بوان I لو ميليو دو سيغمون AB. دابا غنمشي للأرتوب بنفس الطريقة غندير YA plus YB sur 2. YA plus YB sur 2. دونك هذه القاعدة اللي تنحسبوا بها لي كوردوني ديال لو ميليو دان سيغمون. دابا غنمشيو نديرو مثال اللي عندنا في لو روبير. غناخدو الاحداثيات ديال A وديال B. دونك نطبقوا هذه القاعدة. دونك مثال نطبقوا هذه القاعدة. دونك عندنا A الاحداثيات ديالها لي كوردوني ديال A هو 2 2 2 2. الاحداثيات ديال B هو اش؟ B هي 4. دونك 1 2 3 4. دونك 4 1 2 3 et 3. Donc 4, allez 4 et 3. Y هو 3. دونك هنا نطبقوا القاعدة. شنو قلنا؟ دونك الإحداثيات ديال لو ميليو دو سيغمون AB اش غنديرو؟ دونك غنديرو XA plus XB sur 2. دونك 2 plus 4 sur 2. هذا هو لابسيس. نمشيو دابا l'ordonnée. Donc 2 plus 3. 2 plus 3 sur 2. Donc هذه القاعدة باش كنحسبوا لي كوردوني دي ميليو دان سيغمون. دونك نديرو XA plus XB sur 2 YA plus YB sur 2. هنا غادي نحسبوا دابا شحال يعطينا. 2 plus 4 هي 6 و 6 sur 2 هي 3. هي 3 وهنا تعطينا 5 sur 2. 5 sur 2. دونك هادو هما لي كوردوني دو ميليو دو سيغمون AB. دونك فعلا لقينا هنايا 3 وهنا لقينا 5 sur 2 هي 2.5 تقريبا. هي 2.5 اللي عندنا هنايا. دونك هادو هما لي كوردوني دو ميليو دان سيغمون يعني احداثيات منتصف قطعة. دابا غنمشيو نشوفو دابا les coordonnées d'un vecteur. Les coordonnées d'un vecteur. Les coordonnées d'un vecteur. D'un vecteur. D'un vecteur. يعني إحداثيات متجهة.
احداثيات متجهه. دونك غادي نعطيو القاعده هي الاولى. دونك القاعده اللي غنستعملوا باش نحددوا لي كوردوني دان فيكتور هي هذه. دونك الا عندنا ا الاحداثيه ديالها هي اكس ا y ا، وعندنا لو بوين بي لي كوردوني ديالها هو اكس بي y بي. الوغ فان الاحداثيه ديال لو فيكتور ا بي كنحل. دونك لابسيس ديال هذا لو فيكتور يعني كنحط الاحداثيات ديالها. دونك هنا كندير اكس بي موان اكس ا، تنبدا من هنايا فين كاين السهم السهم تنبدا من هاد لو بوين، تندير اكس بي موان اكس ا، و ايكغيك الارتوب هو ايكغيك بي موان ايكغيك ا، ايكغيك بي موان ايكغيك ا. دونك هذه هي القاعده اللي تنحسب بها لي كوردوني دان فيكتور. نشوفوا مثال. دونك هنا غادي نعوض اكس ا بلي كوردوني ديالها و اكس بي بلي كوردوني ديالها اللي عندي في لو روبير. دونك غنمشي نعوض. دونك شحال عندي في اكس ا؟ دونك عندي 2 y a هو 2، دونك 2 وعندي في بي اكس بي هو 4 و y بي هو 3. الا بغيت دابا لي كوردوني ديال لو فيكتور ا بي كنمشي نطبق القاعده. دونك كندير ا بي وكندير قوس اكس بي موان اكس ا. اكس بي هي 4 موان اكس ا هي 2. لوردوني y بي موان y ا. y بي هو 3 موان y ا هو 2. دابا نمشي نحسب نشوف شحال غتلقى في لي كوردوني ديال ا بي لو فيكتور ا بي. دونك 4 موان 2 سي 2، 3 موان 1 3 موان 2 سي 1. دونك هادو هما لي كوردوني ديال لو فيكتور ا بي. دونك هذه هي الطريقه باش كنحددوا لي كوردوني دان فيكتور. نمشيو نشوفوا دابا الى عندنا دو فيكتور ايغو ولا كنقولوا ايغاليتي دو فيكتور. دونك الى عندنا مثلا الى عندنا لو فيكتور ا بي لي كوردوني ديالها هي ا اي بي، وعندي مثلا لو فيكتور مثلا دي سي لي كوردوني ديالها هي مثلا ا بريم بي بريم. يعني لي كوردوني ديال دي سي هي ا بريم بي بريم، ولي كوردوني ديال ا بي هو ا او بي. الى عندنا هذه الحاله الى سي، دونك الى عندنا سي ا بي est égal à DC، الى عندنا المتجهتين متساويين alors غادي يكون عندنا a est égal à a prime، a est égal à a prime et b est égal à b prime et b est égal à b prime. دونك شنو هو a؟ هو لابسيس ديال لو فيكتور، يعني هو اكس بي موان اكس ا. وشنو هو بي؟ هو لوردوني ديال لو فيكتور اللي هو y بي موان y ا. وحتى هنايا شنو هو ا بريم؟ هو اكس سي موان اكس دي. وشنو هو بي بريم؟ هو y سي موان y دي. دونك هنا هذه هي القاعده الى عندنا دو فيكتور ايغو. نمشيو نشوفوا دابا les coordonnées ديال لا سوم دو دو فيكتور.
les coordonnées, donc coordonnées de la somme de deux vecteurs. يعني بغينا الاحداثيات ديال مجموع متجهتين. إلا عندنا نشوفوا القاعدة، إلا عندنا مثلا إلا عندنا A B الاحداثيات ديالها مثلا هو مثلا A B والاحداثيات ديالها مثلا سي دي مثلا ولا سي دي، دونك الاحداثيات ديالها مثلا هي مثلا A بريم B بريم. شنو هي القاعده؟ الا بغيت الاحداثيات ديال مجموع متجهتين اللي هو ا بي بلس سي دي، دونك الاحداثيات ديال مجموع متجهتين، دونك الاحداثيات ديال هذه بلس هذه هو اش؟ هو ا بلس ا بريم. هذه هي القاعده، يعني كنجمع لي زابسيس ا بلس ا بريم و لوردوني ديالهم هو بي بلس بي بريم. احنا غنشوفوا مثال باش تفهموا هذه الكتابه اش كتعني. دونك مثلا إلا عندي مثلا نديرو مثال، إلا عندي مثلا 3 4 موان 2 1، دونك هاد لي دو فيكتور بغيت ندير لي كوردوني ديال المجموع ديالهم. اش غندير؟ غنطبق هاد القاعده، دونك لي كوردوني ديال المجموع ديالهم يعني كنجمع لي زابسيس بوحدهم وكنجمع لي زوردوني بوحدهم. دونك هي اش؟ دونك لي كوردوني ديال ا بي بلس سي دي هو اش؟ هو 3، دونك 3 بلس موان 2 3 بلس موان 2 هنا غندير 4 بلس 1 4 بلس 1 اش يعطينا؟ دونك لي كوردوني ديال ا بي بلس سي دي غيعطيني هو 3 بلس موان 2 هو 1 اي 4 بلس 1 هي 5. دونك هذا هو اش؟ هما لي كوردوني ديال لا سوم ديال دو فيكتور هو 1 اي 5. اذا نمروا اخر حاجه اللي كاينه في هذه لابارتي اللي هي لا ديستونس اونتر دو بوين. لا ديستونس اونتر دو بوين يعني المسافه بين نقطتين في معلم متعامد ومنظم. دونك لا ديستونس اونتر دو بوين كيفاش نحسبوها؟ وغادي دونك إلا عندي A لي كوردوني ديالها هي إكس أ إيكغيك أ، وعندي B لو بوين B لي كوردوني ديالها هي إكس بي إيكغيك بي. ألوغ إلا بغيت لا ديستونس أ بي كندير بحال هكدا وكنحلها راسين كاري، دونك كندير واحد الجدول طويل كبير. هذه القاعدة، دونك غندير إكس بي موان إكس أ أو كاري موان إكس أ أو كاري بلس Y بي موان Y أ أو كاري Y بي موان Y أ تو أو كاري. دونك هذه القاعدة باش كنحسب لي كوردوني، كنحسب لا ديستونس أ بي يعني المسافة بين نقطتين. دونك شوفوا مثال مثلا بغينا لا ديستونس ا بي اللي عندنا في لو روبير. شوفوا هذا لو روبير مثلا عندنا ا لي كوردوني ديال ا هي 2 دونك غندير هنايا 2 وعندي بي هي 4 3 دونك نطبق القاعده. قلت دابا المسافه ا بي يعني المسافه، يعني شنو هي المسافه ما بين ا وما بين بي. دونك هذه هي القاعده، نطبق هذه القاعده باش نلقى المسافه. دونك ا بي اتجاه كنحل هذا كندير لا راسين كاري واش كندير اكس بي موان اكس ا اكس بي موان اكس ا 4 موان 2 غندير 4 موان 2 كاري بلس Y بي موان Y ا 3 موان 2 au carré. اش غتعطيني؟ غتعطيني هي لا راسين 2، دونك 4 موان 2 هي 2
2 à la puissance 2, il y a 4. Plus 3 moins 2, il y a 1. 1 à la puissance 2, il y a 1. Donc, il y a racine de 5. Donc, la distance AB, 4 c'est la racine carrée de 5. Donc, هذه هي الطريقة باش كنحسبوا la distance entre deux points. إذا حتى لهنا نكونوا عطينا في كل فقرة من الدرس عطينا فيها مثال بسيط، وحتى لهنا نكونوا كملنا هاد لابارتي ديال الدرس ديال لو ريبير دون لو بلون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.